أبرز عناوين الصحف المحلية والعربية ننقلكن إياها بملخص سريع بيختصر المستجدات والتطورات بتكنولوجيا حديثة ومتطورة. صباح الخير مشاهدينا، يوم جديد وصحف جديدة، جولة جديدة على أبرز عناوين الصحف ضمن محطتنا اليومية Press Review. جولتنا ضمن Press Review بتكون وصلت لنهايتها. إلى اللقاء، تابعونا كل يوم 7:30.